عسلامة، مرحبا بكم. دبارتنا متاع اليوم باش نعملو روز ازعر بكعابر متاع دجاج. هذوما الكعابر متاعي حطيت فيهم صدر دجاج، شوية معدنوس، بصل، ملح، فلفل اكحل، فلفل زينه، كركم، راس حانوت، شوية قرفه. حطيتهم الكلهم ورحيتهم وكعبرتهم بالطريقة هذه. وجبت في معون اخر على جنب حطيت شوية روز وشوية جلبانه وملح وخليتهم يطيبوا مع بعضها. وتوا جبت في معون اخر حطيت بصله، شوية فلفل مدشش وخليتهم يتقليوا مع بعضهم. نرمي les boulettes نتاعي نتاع الدجاج، زدتها شوية زبدة وخليت les boulettes نتاعي تطيب، عملتهم des boulettes صغار. ها يا ماما نقليهم هكايا حتى لين يطيبوا، نغطيهم بالغطاء نخليهم يطيبوا في عقلهم. ناخذ شوية عود قرفه ونحطها معاه. les boulettes نتاعنا طابوا، خرجناهم على جنب وحطينا روز وجلبانه اللي سمطناهم على جنب وحدهم، هذوكم توا في التقليه. زدناهم ملح وكركم وتوا نجمرهم شوية فكا الزيت والزبده ذاك اللي قلينا فيهم les boulettes نتاعنا. ça y est ها هو الروز نتاعنا تقلى، طفيت عليه وحطيت رشه معدنوس صغيرة، تخليها دوبه تذبل وحدها فك السخانه هذيك. وهذايا الروز نتاعنا طاب، انا هاني زينته بالطريقة هذه. بالنسبة للروز طريقه السمطان نتاعو على كيله كيلتين ماء، على كيله كيلتين ماء، معناها كاس روز عليه زوز كيسان ماء، حطيت معاه ملح وحطيت الجلبانه وخليته يطيب. هذه هي الدباره نتاعنا. كان عجبتكم دبارتنا تابعونا عشان يوتيوب كوجينا سهلة وبنينه، وكونوا صحة وبشفاء لكم الكل. نستنى اقتراحاتكم وانتقاداتكم.